My dear Muslims, Assalamu alaikum. I hope that you will be fine. Now we will read Hadith number 17. آئیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحيم. حدیث نمبر 17. حديث number 17. الدنیا الدنيا سجن سجن المؤمن المؤمن وجنة وجنة الكافر. الكافر. الدنیا الدنيا سجن المؤمن سجن المؤمن وجنة الكافر. وجنة الكافر. ایک بار پھر پڑھیے. الدنیا الدنيا سجن المؤمن سجن المؤمن وجنة الكافر. وجنة الكافر. الدنیا الدنيا سجن المؤمن سجن المؤمن سجن المؤمن سجن المؤمن وجنة الكافر. وجنة الكافر. الدنیا الدنيا سجن المؤمن سجن المؤمن وجنة الكافر. وجنة الكافر. الدنیا الدنيا سجن المؤمن سجن المؤمن وجنة الكافر. وجنة الكافر. دنیا دنیا مومن کے لیے مومن کے لیے قید خانہ قید خانہ اور کافر کے لیے اور کافر کے لیے جنت ہے. جنت ہے. دنیا مومن کے لیے دنیا مومن کے لیے قید خانہ قید خانہ اور کافر کے لیے اور کافر کے لیے جنت ہے. جنت ہے. الدنیا الدنيا سجن سجن المؤمن المؤمن وجنة وجنة الكافر. الكافر. صدق اللہ.